ضع القرنفل وزيت الزيتون في فتحة الشرج لمدة ساعة يوميا قبل النوم، وشاهد ما الذي سيحدث لك في الأسبوع الأول. مفاجأة مذهلة ستغير حياتك. وإذا كنت تعاني من مرض السكري وبالأخص النوع الثاني، أو تعاني من التهابات الكبد ومشكلات في المعدة والقلب والشرايين، وإذا كان لديك وزن زائد وترغب في التخلص منه، وتعاني من ارتفاع دائم في ضغط الدم وزيادة مستوى الكوليسترول في الجسم، وماذا عن التهابات في المفاصل أو هشاشة العظام؟ فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على حل وعلاج لجميع هذه الأمراض. وفضلا وليس أمرا، صل على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت زيت الزيتون أو القرنفل ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. وضع مسمار من القرنفل مخلوط بزيت الزيتون قد يظنها الرجال والنساء أنها أمر صعب، ولكنها كنز من الفوائد الصحية للجسم، فهو يعمل على تطهير الجسم وقتل الميكروبات والفيروسات، وينظف القولون ويقتل الديدان فورا. بالتالي فأنت حينها ستنعم بصحة الجهاز الهضمي، والذي تؤكد معظم الدراسات أن الديدان في المقام الأول هي التي تدمره وتجلب له الكثير من المشكلات الصحية. ديدان البطن هي عبارة عن مجموعة من الديدان التي تستوطن في أمعاء الإنسان. عندما تستوطن تسبب العديد من الأمراض والمشكلات الصحية الصعبة. هل تعلم أن بعض أنواع الديدان الخطيرة تستطيع أن تنمو وتتكاثر في أمعائك دون أن تشعر؟ وديدان البطن بالمناسبة معدية، ويمكن أن تنتقل من شخص إلى شخص آخر في حالة تعرضه لبراز الشخص المصاب. ويمكن أن يصاب الإنسان بديدان البطن من خلال تناوله لطعام ملوث. ومن الأمثلة على ديدان البطن الديدان الشريطية والديدان الدبوسية وديدان الإسكارس. قد تستوطن هذه الديدان في أمعائك دون أن تتسبب في أي أمراض، ولكنها في لحظة من اللحظات ستجلب لك أعراضا مؤلمة للغاية، شعورا بألم شديد في منطقة البطن، كما تسبب الإصابة بمشاكل الجهاز الهضمي، إذ من الممكن أن تتسبب تلك الديدان بالإسهال، وفي بعض الأحيان بالإمساك، وتسبب الرغبة في القيء والانتفاخ، كما أن الشعور بألم وحكة في منطقة فتحة الشرج من أعراض وجود ديدان البطن، إلى جانب الشعور بعدم الراحة والتعب المستمر والإرهاق. يمكن أن ترى الديدان في البراز في حال الإصابة بالديدان الدبوسية، إضافة إلى أنك ستلاحظ خسارة الوزن دون مبرر. ما هو العلاج الطبيعي لديدان البطن؟ إنها حركة بسيطة بمسمار من القرنفل مخلوط بزيت الزيتون. يظنها الرجال والنساء صعبة، لكنها تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون وتعمل على قتل الديدان فورا. سنتحدث في هذا الجانب في مسارين علاجيين مهمين جدا. أولا هو خلط القرنفل وزيت الزيتون، وحينما نقوم بمزج ملعقتين من القرنفل المطحون وخلطهم بفنجان من زيت الزيتون وتناول ملعقة يوميا، والأفضل أن يكون ذلك صباحا على معدة شبه فارغة. والهدف هو إيصال مزيج زيت الزيتون والقرنفل كامل إلى الأمعاء. ومن المعروف أن الأمعاء وسط قاعدي، وفيها يتفكك جزيئات خليط زيت الزيتون والقرنفل وتخرج منه المواد الفعالة، وعلى رأسها المواد المضادة للأكسدة. وهنا يبدأ دور زيت الزيتون والقرنفل في مقاومة البكتيريا والفيروسات والفطريات، ويقوم بدورا مميزا في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن لديه مشكلة في الديدان المعوية ولمن لديه التهابات في القولون. تعمل كمضاد للالتهابات ومضاد للعدوى البكتيرية والفيروسية والفطرية. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع، وتكون نتائجها خلال 24 ساعة، وهي تحاميل حبة من القرنفل ممزوج بزيت الزيتون، أي وضع حبة القرنفل في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هي إحضار حبة من القرنفل ونقعه قليلا في زيت الزيتون، وبعد ذلك استخدامه كتحميلة في فتحة الشرج، والحرص على مكوثه في منطقة القولون لمدة ساعة أو أكثر. وبعد ذلك من الممكن أن تخرج هذا القرنفل مع البراز. ما الذي يحدث عندما تقوم بهذه الحركة البسيطة؟ الديدان بكافة أنواعها تكره الروائح النفاذة، والقرنفل يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان، كما أن مركبات زيت الزيتون والقرنفل وعلى رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى تعمل بالفعل على علاج الديدان. وإذا أردت أن تتأكد من أن الديدان لم تعد في معدتك، يمكنك الاعتماد أيضا على تناول عصير البصل. صحيحا أن مذاقه لاذع، لكنه سيأتي بنتائج فورية وفعالة. وفي المحصلة يعتبر القرنفل وزيت الزيتون وبالإضافة إلى الثوم من أكثر المواد الغذائية القاتلة لديدان البطن.
البطن. وهناك العديد من الوصفات الأخرى التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها القرنفل مع الحليب، فيمكن شرب الحليب المضاف إليه القرنفل بعد غليهما في كل صباح، ويمكن أن تستخدم هذه الوصفة كحقنة شرجية. وكما يعد القرنفل هو نوع من التوابل المستخدمة في الطهي والغنية بالمواد المضادة للأكسدة والفيتامينات والمعادن. واستخدام القرنفل في الطب الصيني والطب الهندي القديم لتعزيز نظام المناعة وتقليل الالتهاب والمساعدة في عملية الهضم. ويستخدم زيت الزيتون لقتل الطفيليات وصد الحشرات لاحتوائه على الأوجينول، وهو مبيد جراثيم قوي، بالإضافة إلى الكاريوفيلين الذي له خصائص مضادة للميكروبات. الفوائد الصحية: يعرف القرنفل بشكل شائع على أنه نوع من التوابل المستخدمة في الطهي، ولكن تم استخدامه أيضا لعدة قرون لعلاج العديد من المشكلات الصحية، وقد تم إثبات بعض هذه الفوائد الصحية. أولا، وجع الأسنان وآلام الأسنان. يعتقد أن العديد من الفوائد الصحية لزيت القرنفل ناتجة عن آثاره المسكنة والمضادة للالتهابات والمضادة للبكتيريا. زيت القرنفل وربما اشتهر كعلاج لآلام الأسنان، وفي دراسة أجريت عام 2006 على 73 بالغا أن الآلام الذي يحتوي على القرنفل يمكن مقارنته بالبنزوكاين، وهو مخدر طبيعي في قدرته على تسكين الألم الناتج عن الحقن في الفم. وكما تساعد الخصائص المضادة للبكتيريا في القرنفل في تقليل بكتيريا الفم التي يمكن أن تؤدي إلى الإصابة بالتهاب اللثة وتجويف الأسنان. ثانيا، داء السكري. هناك الكثير من الأدلة على أن القرنفل قد يفيد مرضى السكري. يعتمد هذا على الأبحاث التي تشير إلى أن القرنفل قد يساعد في تقليل نسبة السكر في الدم الجلوكوز قبل وبعد تناول الطعام. وفقا للدراسة التجريبية لعام 2019 تم العثور على انخفاضات كبيرة في مستويات الجلوكوز لدى المتطوعين الأصحاء الذين تناولوا مستخلص القرنفل متعدد الفينول، بناء على النتائج الواعدة في الدراسات قبل السريرية فيما يتعلق بتأثير القرنفل على المساعدة في تنظيم نسبة السكر في الدم. ثالثا، حماية الكبد. يحتوي القرنفل على كميات عالية من مضادات الأكسدة، والتي قد تكون مثالية لحماية الأعضاء الحيوية من آثار الجذور الحرة وخاصة الكبد. على المدى الطويل يزيد من إنتاج الجذور الحرة ومظهر الدهون مع تقليل مضادات الأكسدة في الكبد. في مثل هذه الحالات قد تكون مستخلصات القرنفل مكونا مفيدا في مواجهة هذه التأثيرات بخصائصها الواقية من الكبد. رابعا، يعمل كمعزز للمناعة. يحتوي برعم زهرة القرنفل المجفف على مركبات يمكن أن تساعد في تحسين جهاز المناعة عن طريق زيادة عدد خلايا الدم البيضاء، وبالتالي تحسين فرط الحساسية المتأخرة. خامسا، علاج الصداع. يمكن تقليل الصداع باستخدام القرنفل. اصنع عجينة من عدد قليل من براعم القرنفل واخلطه مع رشة ملح صخري، وأضف هذا إلى كوب من الحليب. يقلل هذا المزيج من الصداع بسرعة وفعالية. ويعد زيت الزيتون عنصرا أساسيا في ثقافات الكثير من الشعوب منذ آلاف السنين، ويعود تاريخه إلى الإغريق والرومان القدماء، ولا يزال زيت الطهي الأكثر شعبية في المنطقة حتى يومنا هذا. وفيما يلي بعض الفوائد الصحية الأكثر إثارة التي تدعمها الأبحاث العلمية عن زيت الزيتون: يعزز بقوة صحة القلب والأوعية الدموية. يعتبر زيت الزيتون مفيدا للقلب لأسباب كثيرة، ففي دراسة علمية أجريت عام 2019 كان الأشخاص الذين تناولوا نظاما غذائيا على طراز البحر الأبيض المتوسط يشتمل على 4 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون يوميا أقل عرضة للإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية، وخطر الإصابة بالنوبات القلبية والسكتة الدماغية والوفاة من القلب. كان المرض أقل بحوالي 30% من الأشخاص الذين تناولوا نظاما غذائيا قليل الدسم. يدعم الذاكرة الصحية ووظائف المخ. الإجهاد التأكسدي متورط في تطور الأمراض العصبية التنكسية بما في ذلك مرض الزهايمر، لكن البوليفينول في زيت الزيتون وخاصة الأوليوكانثال يعمل كمضادات أكسدة قوية قد تساعد في مواجهة هذا التأثير. وجدت دراسة أجريت عام 2019 أن زيت الزيتون يساعد في استعادة وظيفة الحاجز الدموي في الدماغ وتقليل الالتهاب العصبي بطريقة قد تبطئ من تطور مرض الزهايمر. ثالثا، يعزز صحة العظام بقوة. كشفت دراسة أجريت عام 2018 عن زيادة كثافة العظام بين النساء اللاتي تناولن أعلى كمية من زيت الزيتون، وهي النتائج التي ثبتت صحتها حتى بعد حساب تناول النساء للكالسيوم الذي يبني العظام وفيتامين د. يمكن للجسم في الواقع تشغيل خلايا ناقضة العظم التي تكسر العظام، لكن الباحثين يتوقعون أن مادة البوليفينول المضادة للالتهابات في زيت الزيتون قد تؤدي إلى آليات تساعد في منع انهيار العظام وتحفيز تكوين العظام
الصيام. رابعا، يوازن السكر في الدم ويساعد في الوقاية من مرض السكري. تعد الدهون الصحية مكونا غذائيا رئيسيا لأي شخص يحاول الوقاية من مرض السكري من النوع الثاني أو التحكم فيه. في دراسة أجريت عام 2017 كان الأشخاص الذين تناولوا كميات كبيرة من زيت الزيتون يعانون من انخفاض في نسبة السكر في الدم أثناء الصيام وانخفاض خطر الإصابة بمرض السكري بنسبة 16%. طريقة تحضير وصفة القرنفل وزيت الزيتون. المكونات: 6 حبات من القرنفل، كوب ماء ساخن، ملعقتين من زيت الزيتون. طريقة التحضير والاستخدام: يتم نقع حبات القرنفل في كوب الماء الساخن وتغطية الكوب جيدا لمدة 10 دقائق، ثم نرفع الغطاء عن الكوب ونصفي منه حبات القرنفل ونمزج ملعقتين من زيت الزيتون مع منقوع القرنفل في الماء، ويمكن إضافة ملعقة عسل لتحسين طعم المزيج. يتم شرب المزيج قبل النوم ب2 ساعات. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.